Yarên wisa hebûna xwe ez ê tu carî qebûl nekim. Biryarê li ser jiyana xwe ez ê ji nû ve binivîsim. Çarenûsa hebûna xwe ez ê tu carî qebûl nekim. Biryarê li ser jiyana xwe. Ez ê derkevim, ez ê bigerim, ez ê bibêjim, ez ê bikenim. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Ji te çi ye? نور محمد حاج علي من سكان بلدة الدرباسية. اليوم عندنا مناسبة، مناسبة 8 آذار عيد المرأة العالمي. حابة أهنئ كل النساء وأقول لهم كل عام وأنتم بألف خير، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة بطول العمر. حقيقة مو بس 8 آذار يوم المرأة العالمي، كل أيامنا عيد مرأة عالمي. المرأة صار لها دور مهم بمجتمعنا، بالمجال العملي، بالسياسي، بالاقتصادي، بالمراكز المهمة. صارت مع الرجل كتف إلى كتف. بتمنى المرأة على طول يكون لها دور فعال، وبتمنى من كل قلبي لكل النساء الصحة والدوام. وحابة أقول لهم مرة ثانية كل عام وأنتم بألف خير. وبهاي المناسبة وزعنا كثير هدايا للنساء ببلدتنا، وينعاد عليهم بالصحة.